مرحبا، معكم معاذ من 2M Technology. اليوم حنتعلم سوا كيف نعمل داونلود للآيون فيجن سيرفر وكيف نعمل له انستول. بنروح على اني ويب براوزر عندكم اياه، بعدين بنروح على الموقع 2mcctv.net. بنلاقي هون على اليسار عنا بنروح على قائمة الداونلودز، بعدين بنختار أحدث فيرجن للآيون فيجن، وعنا هلا بالويب سايت 3.1.6. هذا أحدث واحد، نعمل له داونلود. أنا اوريدي عامل له سيف، فمو ضروري نضيع وقت هلا ونعمل له داونلود. أنا اوريدي عامل له داونلود، فبنروح. إذا عملتوا له داونلود هو حيتسيف بزب فايل، تعملوا له اكستراكت بصير بفولدر عادي. بس تكبسوا على الفولدر بتروح لهون. هلا بنتبع هالخطوات اللي عنا اياها هون لننزل الآيون فيجن سيرفر. نيكست بننقي المكان اللي بدنا اياه يتنزل فيه. بنلاقي اسم الشورت كات فولدر ما بتأثر. هلا اذا انتو متواجدين بامريكا بنلاقي NTSC. اذا بالشرق الاوسط هو بيكون بيستخدم البال، هو الفيديو ستاندرد، بتختلف من منطقة لمنطقة. طبعا تنقوا الكارد تايب، نحنا ما عنا غير هالتايب هلا متواجد عنا. بعدين بنحط نيكست نستنى حتى يعمل له انستول. مثل ما لنا شايفين هلا خلص انستول. نحن طبعا بدنا نعمل انستول لدرايفر بعد ما ننزل الكرت، هاي بنعملها بفيديو تاني. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا بهالفيديو. لا تنسوا من متابعة المزيد من الفيديو على اليوتيوب شانل. زورونا على الموقع www.2mcctv.net.